اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الوصفه اللي هي ديال المسمن عامر، يعني واحد الوصفه اللي هي عاديه جدا. غير وكان قلت غنديرها اللهم نتقاسمها معكم. نقدر يكون شي واحد اللي يعني تكون هاد الطريقه اللي غادي ندير دابا تكون شويه جديده عليه او لا. يعني بالنسبه للناس اللي ما عمرهم ما داروا المسمن ولا شي حاجه نتمناهم يستافدوا من هذه الوصفه هذه. بالنسبه للمقادير ان شاء الله غنحتاجوا الدقيق. ثم الدقيق انه عندي دقيق ديال السميده الرقيقه لا سيمول اكسترا فين، وعندي الفرينه العاديه الفورس لا فارين نورمال. بالنسبه يعني لا كونتيتي المقياس شحال كل واحد على حساب العائله اللي عنده، واش كبيره صغيره. هذه انا درت واحد المقدار اللي هو متوسط. خديت كاس ديال السميده وجوج ديال الفورس من هذا، وغنحتاجو فيها مليحه كيف ما تشوفوا انا غندير مليحه على حسب الذوق. ما تنساوش بان العماره راها مالحه. وغادي ندير فيها واحد المعلقه ديال الخل الابيض، معلقه صغيره، وغادي نعجن نتلاقاو ملي نخلطها. بارك الله نخلط الطبخ ديالي هذيك الملحه، ونبدا نخلط بالماء بارد. بالنسبه للخميره انا ما درتهاش، اللي بغى يدير واحد نص معلقه ديال الخميره الكيميائيه ديال الحلوى يمكن ليه يديرها. وغادي نبدا نعجن العجينه ديالتي. العجينه ما غاديش تكون قاصحه وما غاديش تكون رطبه بزاف وما قاصحاش بزاف، وما غاديش ندلكها. دابا غادي نجمعها نتوما غتشوفوا، وغادي نديرها فواحد لاستيك غذائي اولا نخليها في هذا النيت ونغطيها. ومره غادي نبدا ندلكها واحد شويه، خليها حتى ترتاح شويه ونهزها نعاود ندلكها شويه. كما تشوفوا ها هي جمعتها صافي. غنديرها في هذاك البلاستيك الغذائي ونحطها ترتاح. انا غنديرها في الثلاجه، ولكن اللي بغات تخليها على برا خليها على برا. انا غنفضل نديرها في الثلاجه ترتاح شويه ونعيب نهزها وندلكها صافي. تنحاول نبدل باش ما يبقاش كله. غنغطيها ونخليها نتلاقاو ملي نهزها نعاود نبغي ندلكها. غندير فوق منها واحد شويه ديال الزيت النباتيه العاديه، ماشي شويه ديال الزيت النباتيه ونخليها. نسيت ما قلتهاش لكم في المقادير. البنات العجينه من بعد ما خليتها ارتاحت خليتها ساعه في الثلاجه، غادي نجبدها وغادي نديرها واحد شويه ونعاود نردها ثاني واحد. نتوما على حساب اللي بغيتو، كان اللي عندها الوقت بقى تدخلها ودلكها 3 مرات 4، لان قد ما دلكتوها قد ما انها كتعطي نتيجه مزيانه. جا كيف ما تشوفوها هي راه ولات مطاطيه غير من هاد الدلكه الاولى. شفتوها راه ولات مطاطيه هذا، ولكن غادي نخليها عاوتاني غادي ندخلها للثلاجه وغادي نخليها تقريبا واحد نص ساعه اخرى ونجبدها عاوتاني وندلكها بنفس الطريقه. السلام. نعاود نردها في الثلاجه ونتلاقاو مره اخرى.
جبدتها هذه المره خليتها غير 20 دقيقه اللي خليتها، نفس العمليه. نفس الطريقه. هي الثالثه في المرات اللي تندلكها. دابا غادي نخليها ترتاح واحد شويه وندير الكويرات ديالي ديال المسمن باش نخليهم حتى هما يرتاحوا. دابا انا جبدتها اخر مره، غادي ندير دابا نكركبها هاد الكويرات صغيورين على حساب نتوما المسمن قداش بغيتو، كبير صغير كيفاش بغيتو. حيدها من هاد البلاستيك، ها غنلوح هاد البلاستيك لان غنحتاج نغطي به الكويرات ديالي. نحطو ابار وكيف ما هذا غادي نعاود نديرها واحد شويه. باش متجينيش واعره نقسمها. نحاول نديرها انا ما غاديش نديرهم كبار بزاف لان غادي يتورقوا بزاف تتولي بحال ورق هاد البسطيله. داكشي علاش غادي ندير الكويرات صغيورين ماشي بزاف، مي هما مع بعض نقطعهم كلهم بحال هكا ونعقبهم نطلقها. البنات من بعد ما درتهم كلهم كريكيبات ها هما كيف ما تتشوفوا تلاحظوا هانتوما هاد النبيلات ها هما، يعني العجين ديالنا راه ممتاز. دهنتهم شويه ديال الزيت باش ما ينشفوش وما يديروش ديك القشيره من الفوق. غادي نغطيهم وغنخليهم يرتاحوا حتى هما، ونمشي نقضي شي غرض اللي هو عندي ما نبقاش حاضياهم، ونتلاقاو ملي نبغي نخبز فيهم وندير فيهم العماره. دابا بعد ما خليت العجينه ديالي ترتاح مزيان كاع وبزاف كاع، انا غادي نبدا نسرح فيها السريحه الاولى. نخلي واحد شويه هنا وغادي نبدا نسرح المسمن ديالي نورقو بليطو هكا، وغادي نبدا نورق. ونبدا نورق هاد المسمنات ديالي كيف ما قلت لكم راه خاصهم يتورقوا ماكسيموم حتى تتوليو تشوفوا لو بلون دو طرافاي ديالكم باين. كيف ما تتشوفوا راه ماشي ما لقيتش مشكل فيه لان خليته ارتاح على خاطرو. نتوما كيف ما تتشوفوا راه شفتي هنزو ما تيتقطعش قد ما سرحتوها قد ما مزيان. نقطع لكم شي شويه من الجناب ماشي مشكل، علاش؟ لان مازلتو غادي تسرحوها تسريحه اخرى. طوني خليه لا الجمعه الاولى كوم انفلوب بحال مربعه كما كتشوفوا،
ونحطها من جديد. نحطها يعني تسرح وندوز للاخرى وغادي هكا حتى تنكملهم كاملين. عندما تشوفوا راه تندهن يديا بالزيت، منديرش بزاف. شفتوها راه تنقيسها وتتبعني علاش؟ لانها ارتاحت مزيان. داك لو غوبو هو اللي تيعطيها هاد الجناب هادو تنسرحوهم باش ملي نتنيوها ما يجيناش المسمن ديالنا يجينا مدقس. وتنتنيها كنكملهم كاملين ونعبوها بالطبخه. معكم خليطه اخرى. كنكملهم كلهم بهذا الطرق هذا هكا. غير كندهن يديا مكنديرش زعما بزاف ديال الزيت. كما شوفوا هاد الفقيعات يعني العجينه نجحات 100%. العماره انا راه وجدتها ما سجلتهاش علاش؟ باش ما نطولش الفيديو وتيظهر ليا لانها زعما واحد الحاجه اللي هي بديهيه وتتبقى على الاختيار ديال الواحد اشنو باش بغى يعمر. يعني الواحد ماشي مقيد، ني با اوبليجي باش يدير نفس العماره اللي غادي ندير انا. يقدر الواحد يعمر بلي شامبينيون، يقدر يعمر بلي زيبينار، يقدر يعمر يدير غير دوك الفلافل، يقدر يدير مثلا غير البصله. يعني بزاف ديال الانواع ديال الحشوات اللي يمكن الواحد يعمر بها. يقدر يعمر بالحوت، يقدر يعمر بالطون. داكشي علاش انا يعني العماره خليتها اختياريه لكل واحد، حيت العجينه اللي ممكن الواحد تيبغي شي نوع ديال العجائن اللي تعطيو نتيجه مزيانه. هذاك الشيء علاش انا ما درتش الفيديو ديال كيفاش نوجد العماره، ما درتوش باش ما نطولش الفيديو. وعلى هاد الاسباب يعني بغيت نخلي الواحد يديرها، خليها ليه اختياريه. غادي نبدا نعمر السمنات ديالي. ها هما تعطيهم الفورمه اللي بغيتو. انا غادي نحاول ندير واحد جوج فورمات وانتوما ملي عجباتو شي فورمه يديرها. هاد العماره هادي راه قلت لكم درت فيها خيزو والقرعه وشويه ديال الزيتون قطعته طريفات صغار، والبصله قليتها هي الاولى حتى نزلات، عاد زدت عليها خيزو، عاد زدت عليها القرعه، ودرت التبزيره عاديه، تحميره، سكينجبير، شويه ديال الخرقوم، مليحه، شويه ديال البزار، يمكن التحميره التحميره، ودرت شويه ديال القزبر اللي هو يابس مدقوق، ودرت المعدنوس وواحد جوج ربيصات ديال الثومه صافي، وخليتهم طاحوا على خاطرهم. ملي طابوا قربوا يطيبوا، ماشي طابوا قربوا يطيبوا، زدت عليهم حك ديال الطون صافي. هذه هي العماره.
نتوما يمكن لكم ديروها باي حاجه بغيتو، ماشي يعني ضروري هاد العماره هادي. داكشي علاش انا كيف ما قلتها في الاول ما يعني ما سجلتهاش باش نخلي الواحد حريه الاختيار. هذه غنديرها سو فورم ديال سيجار، ها هي. ملي كطيب راه هذوك كاع تيبانوا هذوك الفليحات كتفلحيها. حطها في الطاوه. او فورما اخرى الا بغيتي ديرها سو فورم ديال هلال، واخا هذه دائما كتعطيوها لا فورم ديال كاري. راه كتجي كلها مقرمشه فاش كطيب. عفوا درت لي القطاعه. شفناها نديرو بحال هكا في الكونجيلاتور حتى تيتكونجلا وحده وحده باش ما يتلاصقوش. داكشي علاش ما بغيتش نديرهم، ندير كوش اخرى باش ما يتلاصقوش ليا. نديرهم يتلجوا ونعاود نخرجهم، عاد نديرهم في البلاستيكات الغذائيه. نكمل معكم الباقي. ونكمل معكم دائما. دخلنا الثانيه الاولى، هادو كملوا الباقي نفس الطريقه. ندير العماره، ندير شويه ديال الفرomاج. الفرomاج يمكن ديروا الفرomاج الصفر تعطي نتيجه هائله. انا درت البارميزون حيت هو اللي عندي. نتوما يمكن لكم ديروا الفرomاج الصفر. بحال هذا ندير هاد الاشرطه ديالي تعطيوها واحد الرونق، واحد المنظر زوين بزاف هائل. ونحطها في الطاوه حتى هي باش نزيدها فوق اخرين. ندوز للثانيه. يمكن ديروا فورمات اخرين، مثلا ديروا الحلزون. هذه نديروها سو فورم ديال الحلزون، يعني نطولوا ليها نطولوها وغنديروها سو فورم ديال الحلزون. دائما العماره. القنيتات انا ما تيعجبونيش، يسلطوك ملي تديري لهم سمنه وكطيب كتصيبي دوك القنيتات خاويين، ما تيعجبونيش انا. داكشي علاش نعمرهم. كان ليا نسرحها في الصوص الاخر بيرو معليش. لا فورم يعني تحاولوا تعطيوها اي فورمه بغيتو. نزيد معكم غير وحده لان كتير ميمكنش نديرو معكم كله. ونكملوا ملي نكملوا نعيد لكم كيبقى معكم. نزيدو هذه شويه تاع الفرماج صافي. ونبدا نلوي السمنه ديالتي.
كما تشوفوا راه تنحاول باش ما نخليش هادو البليصه خاويه. علاش؟ باش ملي طيب ما تخرجش لينا العماره. نتلاقاو ملي نكمل هاد العماره ديالتي كلها بالسيمنات اللي عندي، لانهم شي شويه كتير ما نطولش الفيديو. دابا هادوك دخلتهم الكونجيلاتور، هادو خليتهم باش غادي نديرهم هاد العشيه. غادي ندخلهم الفران يطيبوا دابا، وقبل انا غادي ندوز عليهم هاد شويه ديال هذا الحليب والصفر ديال البيضه وشويه ديال الزبده. غادي ندهنهم مزيان وغادي ندخلهم الفران. هنا كاين شويه ديال بودلاي de beurre fondu et le jaune d'œuf. Je bats des jaunes bien et je le fais entrer dans le four. ندهنهم جوج مرات. Je peux passer le pinceau 2 fois comme ça. Et c'est fini. الفران ديالي راه تيسخن ديجا 180 دوغري على 180 درجه. غادي ندخلهم وغادي نتلاقاو ملي غادي يطيبوا. البنات حنا وصلنا لنهايه الوصفه ديالنا. Nous sommes arrivés à la fin de notre recette. يعني طبق التقديم هو هذا، والنهائي ديالها هو هذا. هكا تيخرج لنا المسمن ديالنا. شفتوا كتيخرج مقرمش وزوين. انا غادي نحل وحده باش تسمعوا هذيك القرميشه ديالته. القرميشه ديالتها سمعتوها؟ شتي كتيجي من الداخل تيجي فيتي بحال دايرين ليه الورقه البسطيلويه. راه غير عجينه عاديه ديال المسمن. راكم شفتوا كيفاش دايره. نتمنى ان هذه الوصفه تعجبكم وتقسموها مع الاصدقاء ديالكم ومع العائله ديالكم. والى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله مع لامشين. دمتم في رعايه الله، وما تنساوش دائما بلايك وبابوني باش دائما توصلوا بالجديد ديال لامشين. شكرا بزاف والى الملتقى القريب في وصفه قادمه ان شاء الله.